لا تعجلن فليس الرزق بالعجل، الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل، لو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكنه خلق الإنسان من عجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحلى وأغلى أخوات من داخل مصر ومن خارج مصر. النهارده كده إن شاء الله يوم جديد وفيديو جديد وجمعة مباركة علينا وعليكم يا رب بالخير والبركة والسعادة يا رب العالمين. هننضف كده مع بعض عند الطيور. طبعا بقالي فترة كنت يعني تعبانة فما أهملت بقى كده في السطح شوية، فقلت بقى كده أطلع معاكم عشان نشجع كده ونعمل روتين تشجيع مع بعض عند الطيور. بس قبل ما نبدأ اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله كان وما شاء لم يكن، وما توفيقي إلا بالله، ثم بكم يا أحلى وأغلى متابعين. اتمنى بقى كده تحطوا اللايك للفيديو واشتراك في القناة فضلا وليس أمرا، وربنا يخليكم ليا وما تحرمش منكم أبدا يا رب على دعمكم ومساندتكم ليا. أحلى وأغلى أخوات من داخل مصر ومن خارج مصر، رب أخر لم تلده أمك. يعني بشكركم جدا على مساندتكم ودعمكم ليا، عشان كده بإذن الله قناتنا تكبر بيكم بفضل الله يا أحلى وأغلى متابعين. طبعا أول حاجة كده قبل ما أطلع السطح قلت بقى كده أحضر فطار على السريع مع كوباية شاي بقى كده، علشان لما نطلع كده ونتأخر فوق على السطح يبقى كده خلاص فطرنا وخدنا بقى كده الوجبة السريعة كده على طول. وبعد كده بقى بعد ما فطرت هطلع بقى كده ننضف مع بعض السطح. طبعا زي ما قلت لكم السطح بقالي فترة ما عملتوش لأن كنت تعبانة وحضراتكم عارفين، والحمد لله قلت بقى كده اطلع علشان انضف كده السطح ونشجع كده مع بعض. وطبعا ده اللي بعمل بيها دي سكينة معجون ديت اللي هي بتاع بيض المحارة، ده بتبقى جميلة جدا للسطح، يعني بتمسكي كده من ناحية وادي بقى الناحية التانية كده بتشيلي بقى بيها اي حاجة تكون في السطح، اي حاجة لازقة، فدي بتسهل عليك على طول وبتساعدك وانت بتعملي في السطح. طبعا كده نتكلم بقى كده مع بعض يعني اليوتيوب، وعملت كده قبل كده فيديو ان هو طير يعني او حذف اشتراكات كتير قوي من عندي، فما فيش مشكلة الحمد لله، انا ما بزعلش على اي حاجة خالص في القناة. يعني فيديو طلع فيديو نزل ما بفرحش قوي، ما بزعلش قوي لان ده طبعا يعني الارزاق على الله. ف يعني كل حاجة الرزق ده مكتوب وكلنا عارفين، يعني الرزق في اللوح مكتوب مع الاجل، فما نستعجلش في الرزق بالذات، يعني لازم كده ان احنا يعني نعرف ان ده كله بايد ربنا. فمش لما فيديو يطلع فوق نفرح ولما يكون عادي ولا كده نزعل. فطبعا انا ما بزعلش على حاجة خالص في القناة، لان طبعا ديت يعني كله باذن الله وكله رزق، فيعني ما حدش يستعجل على رزقه، ما حدش، ده نصيب ورزق، فلازم كده ان احنا نكون مؤمنين ان دوت حاجة بايد ربنا. عشان كده ان شاء الله ربنا يكرمنا ويكرمكم يا رب العالمين، وربنا كده يوفقنا باذن الله. طبعا كده زي ما انتم شايفين ادي بقى ده كان في الاوضه، طبعا الاوضه جوه بقى علشان بعيد عن الشمس، فالحاجه زي ما انتم شايفين كده كانت يعني اللي بره كان ناشف على طول ويتعمل على طول بسهوله، لكن بقى اللي في الاوضه ادي كانت يعني كان ماسك شويه كده في السطح بس ناشف برضو شويه، فقلت بقى كده عملته زي ما انتم شايفين كده. طبعا عملت بره الاول وادي الاوضه هاتها بقى كده ونضف برضو زي ما قلت لكم بالسكينه المعجون ديت او المحاره دي جميله جدا، علشان بقى نعمل بيها. يلا بقى كده تحطوا، اتمنى تحطوا لايك للفيديو واشتراك في القناه عشان بقى كده زي ما قلت لكم مستمرين الى ان يوفقنا باذن الله رب العالمين. يلا بقى كده طبعا بعمل كده نص الاوضه الاول وبعد كده بالمقشه كده وبلم الاول، يعني بعمل نص عشان طبعا الطيور ما تنفعش ان انت تخش عليها مره واحده كده. طبعا كانت عماله تطير مننا وتطير علينا، يعني عورتني كده، وهي الروميه طارت عليا وانا في الاوضه وطارت على السطح كمان، وكان يوم يعني مش عايزه اقول لكم والله نسيت اصور لكم وهو بيطير مننا، كان هيطير كمان عند الجيران لان عملها قبل كده مره، وكنا عاملين نلف عليه من بيت لبيت، يعني كنا شايفينه على السطوح ونطلع عشان نمسكه يطير على بيت تاني، كان من بيت لبيت، فالرومي طبعا صعب شويه في تربيته. فكان بقى كده عمال يعني كان طلع من باب الاوضه، هو طار مره واحده وراح طلع من باب الاوضه ونزل كده مره واحده على وشي وانا بعمل الاوضه، فطبعا يعني مش ينفع بقى ان احنا نخش عليه كده مره واحده، فكنت بعمل كده نص الاوضه الاول وبعد كده بقى بالراحه كده اوديه بقى في النص التاني ونضف بقى كده علشان الم بقى كده الحاجات دي. طبعا كده زي ما قلت لكم روتين تشجيعي عند الطيور. يلا بقى كده علشان شايفين بقى فرق النص الاوضه دي من النص التاني اللي هو لسه ما اتعملش، يعني باين جدا اهوت، فتخرت بقى كده الطيور عشان بقى اعمل النص التاني. طبعا يعني شغل البيت جميل جدا، وربنا يا رب يديم علينا نعمة الصحة والعافية يا رب العالمين. ما نكسلش بقى عن حاجة ونقول ده ما فيش حاجة صعبة، لازم ان احنا نعمل كل حاجة
وطبعا شغلك في بيتك عبادة وعمل المرأة في بيتها عبادة. اي حاجة بنعملها في البيت بتكون خير، بيبقى عليها ثواب من عند ربنا. فلازم بقى كده ان احنا نغتنم الفرصة ديت ونعمل كل حاجة، عشان كده ربنا يوفقنا ويكرمنا جميعا يا رب، ويبارك لكم في اولادكم جميعا يا احلى واغلى متابعين. طبعا شايفين بقى الأوضة بعد التنظيف عاملة ازاي، يعني كان طبعا فرق كبير جدا قبل وبعد اهوت. بعد بقى ما خلصتها كده وبلم بقى كده زي ما انتم شايفين في الشكارة، عشان بقى الزبالة دي تترمي على طول. طبعا هنا الرومي كان يعني موت لي هنا 3 فرخات بلدي، والله العظيم الرومي اطلع كده الاقيه مموتهم، داس عليهم كده وموتهم. فالحمد لله قدر الله ما شاء فعل. ما رضيتش بقى اصورهم معاكم، وعشان قبل كده صورت برضو وكان يعني مش عايزه بقى اوريكم المنظر اللي بتزعلوا منه، فما رضيتش بقى اصور الفريخ كده وهي ميته عشان ما حدش يزعل مني. فقلت بقى يعني ما رضيتش اصور المقطع ده. رميت 3 فرخات بلدي مره واحده، كان الرومي عاملهم كده ويعني معورهم. فالحمد لله قدر الله ما شاء فعل. هنا بعد بقى ما خلصت كده وشفت بقى روتين التشجيع الجميل عند الطيور، نزلت بقى هنا كده علشان ده طبعا كنا جايبين تين شوكي، فطبعا لازم بقى تحرصي منه. بيبقى يعني الاول كده بتغسليه وتحطيه في ميه الاول، وبعد كده بالطريقه دي كده طريقه جميله جدا وسهله يعني على طول. وبنشيل بقى كده بالشوكه كده والسكينه بتمسكي وبتشيلي بقى. ممكن بقى تكملي كده بايديك، وممكن يعني سهل جدا التين شو كده. شوف بقى بتشيل اهوت وبتكملي بقى اهوت، خلاص كده سهل جدا، يعني طريقه سهله جدا. عشان بقى الشوك يعني حاجه صعبه جدا، فلازم نخلي بالنا واحنا بنقشر. طبعا ممكن تلبسي الجوانت اللي هو الطب دوت وتعملي بيه، ممكن بقى بدون من غيره خالص. ونعمل بقى بالطريقه ديت تمسكي كده الشوكه تحطيها فيه، وبعد كده اهو بالسكينه كده توسعي كده وتعملي بقى لنفسك كده، وتبقى طريقه جميله جدا. طبعا زي ما قلت لكم لازم يتغسل الاول قبل ما، عشان لو في شوك كده رفيع ينزل في الميه، يعني تسيبيه كده على ميه جاريه تحت الحنفيه، عشان لو في شوكه ولا في حاجه تبقى تروح على طول. طبعا طريقة جميلة وسهلة، ويعني ربنا كده يعافينا جميعا يا رب من الشوك اللي فيه، بيبقى حاجة صعبة جدا. الله يعني ربنا يكون في عون الناس اللي بتبيع التين شوكي، ربنا يا رب يرزقهم كده، علشان دي برضه بتبقى بعد ما بيخلصوا كده بتبقى حاجة صعبة. لو الشوك ده إنه في ايديهم بتبقى حاجة صعبة. ربنا يعافينا يا رب ويعافيكم ويرزقهم يا رب العالمين. ادي بقى كده كان فيديو معاكم النهارده، يا رب كده يكون عجبكم ويكون نال رضاكم، وروتين كده ترجيع عند الطيور، وجمعة طيبة ومباركة علينا وعليكم يا رب، الخير والبركة والسعادة. وبشكر طبعا مرة تانية أي حد بيدخل عندي وبيدعمني وبيساندني، ربنا يخليكم ليا ويدومكم في حياتي خير وبركة ونعمة ما تحرمش منكم أبدا يا رب العالمين. أحلى وأغلى متابعين من داخل مصر ومن خارج مصر. مع ألف مليون سلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.